السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صحة رمضانكم، إن شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم راه عرضتني ختنتي، راني عرفتها بلاني داخلتها غير عرضات، توحشت الكوزينة. بس نقول لكم، بغيت نقول لكم غادي تمشيو معايا ونوري لكم ختنتي ودار ختنتي ونشوفوا واش غادي طيب لنا اليوم. مانيش عارفه واش راه دايرتنا اصلا، راني ماشية retard parce que يامور كانت مريضه وتقيات لي شحال من خطره c'est pour ça راني ماشية retard. ما بغيت le temps اللي كانت طيب بغيت ندير لكم فيديو ساعة ما كتبش. والعرضه ثاني غير عرضه على عرضه. كما يجيو الصوالح يجيو ضربه واحدة، يكون كاين مشاكل يجيو ضربه واحدة، ولا جاو العرضات يجيو ضربه واحدة، ولا كان شي مرض يجيو ضربه واحدة. المهم انا عارفه عاود كي نقعد في الكوزينة غادي نقعد ضربه واحدة. المهم بقاو معايا غادي نشوفوا دار ختنتي ان شاء الله. هاني وصلت ولقيت الطابله راها واجدة، ما باقيش بزاف الاذان. غادي نوري لكم المائدة تاع الاتراك. كثروا لنا غير حتى راه مرقه بالزيتون، مش عارفه اصلا الصراحة كاع ما ياكلوهمش. Bir evin içinde iki tane köşe takımı olur mu ya? Evet. Gömmemişler gibi. Ya, gömmemiştik bu zenginlik alakası yok. Çıkacak, çıkacak, merak etme çıkacak. Bir salonda iki tane koltuk takımı olur mu ya? ولحم معجون، هذا لحم معجون يديروه باللحم. اجيك تميا. Hemen. Neredesin ha? ها؟ هذه الحريرة تاع العدس. Bu onun ismi ne anne? He? Bu. Yaprak sarması. Bu? Bu yaprak sarması, bu dolma. Bu هذا bostana. dolma, Bostana. bostana, salata, Hı hı. badincan, Hı, patlıcan, çiğ köfte, şiş köfte. Bu o bostana, bostana, ayran. lahmacun, etli pilav, boranı. بصح هذا اللحم واجي وريته لكم. هاد الخلط نتاعهم مرقه بالحمص، وهذا الرز بالدجاج. اكل مفضل تاع الاتراك الرز بالدجاج. انا هكذا الحشيش ما ناكلهش يا ربي، لو كان نموت. شحال يبغيو الخضرة هكا والحشيش هو normalement vitamine، بصح انايا ما نبغيش ناكل الحشيش. Ortaya bastım mı onlar sönüyor. Denedim. شكون اللي باغي يجي ياكل ويفطر، يفطر معنا في الفطور تاع الاتراك. المهم البنات صحاب فطوركم، ما باقيش بزاف الاذان، ومرحبا بكم اللي بغى يجي يفطر. اللي يجي يفطر مرحبا بكم. وصحاب فطوركم. هايدي المائدة تاع رمضان تاع الاتراك. صحاب فطوركم هو اذن وتحية دقلة نار. هذا ولد لوستي الكبير. سلمى من رونالدو. ها؟ سلمى من رونالدو. متشرفين، قولها متشرفين. عرفت سلمى متشرفين. Ne? متشرفين. متشرفين. المهم اليوم راهم لاعبين غلطة سراي، غلطة سراي، غلطة سراي، وربحوا، ربحوا. راهم دايرين حالة، غادي نوريكم شنو راهم دايرين. راهم دايرين الحس. Tek bu sefer kapısı kapandığı zaman orada bir sıkıntı yok. Ama nerede koyuldu? Ne? Şimdi bastığın zaman sesi farklı çıkıyor. Alper Bey, kilit çekmiş olduğunuz gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyormuş? Kilit çek. Tamam gösterelim. Sen tanıdın mı şöyle? Bak şimdi tanıdım. Burada göstereceğiz ya. Evet, kardeşim de koyuyor ya. Adam tamamen bu devrede. Onun kendi kendisine yapmış. Basın. Hepsini alalım. Ha. 500. صحابين غلطة، صحابين غلطة، نقول لكم صحاتكم، راكم رابحين، راكم دايرين بحالة صحاتكم. انا المهم finale بهجة، نتبع راجلي عندكم كيما راجلي انا هو ثاني finale بهجة. صحاتكم، هذا ما كان. Beygirin zaptısına geç. Ama araba şöyle bir şey. Bu mesela 2020'deki araba genelde 6700 lira. Yenge bak bu bugün. Şuradan nasıl yakından çekiyor? Süre. Sen çay ver burada. شامة دروك عاد تفكرتك بلي انت غلطة ساراي. صحاتكم، عقبال المرة الجاية ان شاء الله. راهم دايرين حالة. المهم، تهلا في روحك، واني تفكرتك وني درت لك dédicace. Hayırlı iftarlar anne. Hayırlı iftarlar olsun size de. قالت لكم صحة فطاركم. Başka ne? Elinize sağlık. Afiyet olsun. Her şey çok güzel olmuş. Afiyet olsun. قلت لها باللي طيابك جابني بزاف ويعطيك الصحة. Ha, afiyet olsun. Size ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun geldiğiniz için. Bizi memnun ettiniz. Teşekkür Var ederim. olun. Allah razı olsun. تشكر ederim. قالت لي صحيتي اللي جيتي واللي شقيتي. المهم، ben seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bay bay. İyi akşamlar. O yemek kim yaptım özel sadece Urfa. Doğru mu? Evet, Herkes yapamıyorlar. Urfa yakışıyor. ها؟ Boran'ı. بورانا هذيك الماكله الحمص اللي دارتها، قالت لك à part هي والناس اللي اورفا اللي يديروها. الاتراك ماشي كاع الناس يقدروا يديروها parce que كيما نقولوا Urfa'nın حنايا spécial. öz yemeği o. ماكله spécial. Siz abla onu biz Lahmacun da kendimiz kendi birlikte evde yaptırdım. İçini hazırladım. Dışarı verdim. Fırında pişirdik getirdik. قالت لكم هذاك لحم معجون هي تاني طيباته ودخلته الفرن، دارته الراحه، ما شراتهاش من برا. Sündüz abla, o neydi, barana var ya, onu Onu biz Şanlıurfa olarak yaptık anne. Ben Esfa'yı olarak yaptım. ايوا عاونتها سودا. سودا هي حفيدتها. Başka o kadar. Yaprak sarması yaptık, sardık, Aha. pişirdik. Ben sarmayı öğrendim. دوكا كون حتى نقول لكم هادو انا ما جيتش بكري parce que بغيت نجي بكري ونوري لكم واش نطيب، بصح كاين الماكله اللي حنا ناكلوها، كاين الماكله اللي ما ناكلوهاش، mais كل واحد وعادات وتقاليده نتاعه. Yumurtalı köfte, كفته هذاك اللحم bostana. كفته شي كفته Hı hı. هذيك يطيبوها بالطعام كما حنا الطعام ناكلوه غير طعام، هما اللي يطيبوا الطعام ويديروا البيض لداخل والمعدنوس. Bostana, بوسطانه نه. salata gibi Urfa'nın ايه özel هذيك şeysi. السلطه اللي دارتها حاره حامضه، اسمها بوستانه. Elinize sağlık, her şey güzel olmuş. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kafaya baksana küçük Sude. Hadi güle güle. Güle güle. Gel kızımı da öpeyim. Gel. Gel prensesimi de öpeyim. ماشي غير احنا وصلنا لاخر فيديو. بغيت نقول لكم صحة سحوركم، تهلاو في رواحكم ونشوفكم في غير فيديو ان شاء الله. تمنيت نجيب بكري باش تشوفوا اختي كيفاش كانت طيب، بصح بنتي كما قلت لكم كانت مريضه وراه مريضه. مره جايه ان شاء الله ندير لكم فيديو كيفاش يطيبوا الاتراك.